عسلامة ومرحبا بكم في فيديو جديد. New day, new dream. معكم أحمد بن حسين، première année computer science, and this is Tuni Code. مازلنا مواصلين في ال playlist متاعنا Python level 1، وتويكا باش نشوفوا مع بعضنا exercice بسيط سهل نفهموا بيه شوية حاجات. Okay, let's go. باهي، قالك dans cet exercice, vous devez afficher la table de multiplication، جدول الضوء اسمه جدول الضرب، d'un nombre متاع عدد. Dans ce cas-ci, votre script doit afficher la table de multiplication du nombre 7. 0 في 7، 0، 1 في 7، حتى شي 10 في 7. Donc لهنا كي نخزر بعيني نلقى انه فما حاجة من 0 لل10، donc فما incrémentation، حاجة قاعدة تزيد، 0، 1، 2، 3، حتى كشي لل10. فما boucle for، وعندنا variable اللي هو 7 ما يتعاودش، وعندنا ال résultat قاعدة تقدم اللي هي l'égal اللي هي 0، وبعد نفس ال0 زدنا عليها، لا، نفس ال0 بعد ولات 7، وبعد ولات 14 اللي هي النتيجة متاع 7. حسيت كيفاش نخدمو ال programme متاعنا؟ عندنا سهلة برشا، سهلة برشا. نعملو مثلا nombre égal 7. باهي، نعملو boucle for من 0 حتى يكشي لل11. علاش 11؟ خاطر باش يوصل للاخر moins un، donc 10. جونا فسفس، easy easy peasy. باهي، for i in range، باش نعملو range، معناتها range معين باش يمشي من 0 حتى يكشي لل11. انا عملت لكم ال0، وهو حتى كما تحطوش عادي، فهمتني؟ هو الاكثريه راه ما يحطوش. خلينا نخدم لكم كأننا نخدمو programme professionnel، فهمتني؟ حاسيلو باش تقولوا print اكا ال i هذيك اللي تخرج ال0 و2 وال1، اضربها لي في ال variable nombre اللي فيه 7. Donc كل مرة شي يخرج لي مرة 0 مالا ها هاك ريتها حتكش 70. باهي، تويكا نحبو نعملو structure ننظموها كيما هكا. شنو باش نقولو لهنا؟ نعملو بطريقتين، باش ننظموه بطريقتين. نحطو ال i متاعنا اللي هي كل مرة تزيد 0، 7، فهمتني ولا لا؟ ونحطو استنى، لا اله الا الله محمد رسول الله. لا، ما تنجمش تنظمها هكاك. علاش؟ خاطر في ال print تدخل بعضها. يا اما تعمل هكايا formatting string اللي قريناها وننظم فيها الحاجات متاعي. ايش عندي انا؟ عندي ال i اللي هي كل مرة 0، 1، 2، وعندي ال fois اللي هي ال x، وعندي العدد متاعي اللي هو 7، اللي هو nombre، اللي هو ال7 متاعي اللي مسميه 7، حاط فيها numéro 7. وين هو؟ ضاع. اهو، باهي، قدامي ولا وش؟ حاسيلو égal، égal quoi؟ Égal العدد، ال résultat اللي هو ال i في ال7. هاكا زعما باش نكتب 7 في ال nombre. Donc ال résultat باش يخرج لي ال i اللي هي 0 في ال fois x، chaîne de caractères، نجمع ما بين chaîne de caractères و les variables، égal i fois nombre résultat. نجيو لانسيو تويكا، نعملو clear screen باش ننظمو، ننظفو ال terminal ولانسيو. اش بين عملت هكا؟ لحظة، اللانسيو الخدمة متاعنا. Donc طلع لنا الجدول هذايا وال résultat هذايا، وهذا الكود متاعنا. هكا نكونوا كملنا الفيديو متاعنا. ان شاء الله يطلع عجبكم. Share, like, subscribe and see you in the next video. كان معكم احمد بن حسين and this is Tuni Code. Peace.